السلام عليكم ومرحبا بكم معي في فيديو جديد على القناة ديالي فاليدي فاسيلمون. كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وانكم تكونوا كتستافدوا من لي فيديو ديالي ولو غير بالقليل. واذا كنتوا كتستافدوا ما تنساوش ديروا تابوناو عندي في لاشين وديروا جيم وتخلوا لينا شي كومونتير زوين باش نستمر في هاد الفيديوهات هادو، نحط لكم دائما الجديد ان شاء الله كل نهار فيديو جديد في هاد القناة هادي. دونك اليوم هاد لا فيديو هذا عنده علاقه بالشيمي اورغانيك وبلا بارتي ديال لي زيدروكاربور اروماتيك. دونك نبداو على بركه الله. شنو قلنا في الفيديو اللي فاتت؟ شنو هما لي زيدروكاربور؟ قلنا لي زيدروكاربور سو سون دي موليكول اللي كنلقاو فيهم غير الكربون و الهيدروجين، وهنا عندنا هاد اروماتيك. دونك انا في هاد لا فيديو هادو ما غاديش ندخل لكم، ما غاديش نتعمق لكم في هذا الشيء، حيت هذا الشيء غادي نشوفوه ان شاء الله في الشابيتر الاخر اللي عنده علاقه بالالكترونيغاتيفيتي. دونك هنا غادي غير نعرفكم عليهم غير حيت غادي تحتاجوهم في النومونكلاتور. دونك لي زيدروكاربور اروماتيك ناخذوا حنايا هنايا كوم اكزامبل. عندنا لو بنزين. لو بنزين سي ان سيكل، كيف ما كتشوفوا راه سي ان سيكل كيتكون من 6 ديال لي كربون: كربون 1، كربون 2، كربون 3، 4، 5 et 6. دونك شنو الخاصيه اللي كاينه عند هاد لي زيدروكاربور اروماتيك؟ دونك فيهم واحد كنسميوه واحد لو سيستيم كونجوغي. سي كوا ان سيستيم كونجوغي؟ لو سيستيم كونجوغي كتكون فيه واحد لالتيرنونس ديال دوبل اي سامبل ليزون. شنو كتعني هاد لالتيرنونس هادي؟ دونك هنا ملي كتكون عندك اون دوبل ليزون، هنا كتلقى اون سامبل ليزون، هنا دوبل، هنا سامبل، هنا دوبل، هنا سامبل. دونك لالتيرنونس يعني كيكون واحد اللي بغينا نقولوا النوبه، مره كتكون دوبل ليزون، مره كتكون اون سامبل ليزون. دونك سوا كنكتبوه بهذه الطريقه هذه، سوا كتكون هذه. دونك هنا عندنا سيركل لداخل. شنو بغى يقول لنا هذاك السيركل، ولا شنو بغى يوضح لنا؟ باللي راه ماشي ديما كتكون عندك اون دوبل ليزون هنا، وماشي ديما كتكون عندك اون سامبل ليزون هنا. يعني الا كانت عندك مثلا في بروميير كا تكون عندك هنايا دوبل ليزون هنا سامبل ليزون، المره الجايه غتكون هنا سامبل ليزون هنا دوبل ليزون. هادشي اللي كيعني لينا به هاد لو سيركل اللي كيكون الوسط. دونك هذا هو البنزين، سوا كيكون بحال هكا، سوا كيكون بحال هكا. دونك لا نومونكلاتور ديالو كيفاش غادا تكون؟ غنديروا لو نون هو لو سوبستيتيون بلس في الاخر غنكتبوا ليه بنزين. كتلقى في البدايه لو سوبستيتيون ومن بعد البنزين، بحال لا نومونكلاتور ديال لي موليكول الاخرين. شنو اللي كيتزاد فيه هو هذاك السميه ديال البنزين. دونك نبداو باول موليكول، غادي نقرب لكم باش تشوفوا مزيان. دونك اول موليكول عندنا هي هذه. دونك هنا عندنا البنزين هو هذا، هو واحد لو سيكل اسي كربون وفيه ان سيستيم كونجوغي، يعني التيرنونس ديال سامبل اي دوبل ليزون. هاد لو سيستيم كونجوغي غادي نتفاهموه مزيان في الشابيتر الاخر ان شاء الله فاش غادي نوصلوا ليه. دونك هنايا شنو قلنا لا نومونكلاتور عاديه، كنديروا لو سوبستيتيون ومن بعد كنتبعوا ليه بنزين. دونك هنا شنو بغيت نوريكم؟ باللي هاد الترتيب هذا راه ماشي ضروري انكم ديروه، ماشي ضروري. علاش؟ حيت عندكم سوبستيتيون واحد بحال هاد لوكا هذا اللي هنا، راه ما درتش لكم الترتيب غير باش نبين لكم بلي راه ماشي ضروري. علاش؟ حيت لاشين برينسيپال راه باينه، راه هي هادي، هي البنزين. وعلاش ما درناش الترتيب؟ حيت عندنا غير سوبستيتيون واحد. كون كانوا عندنا مثلا جوج ديال لي سوبستيتيون غادي نشوفوها من بعد، ديك الساعه غيكون ملزوم عليك انك دير الترتيب. دونك هنا عندنا غير سوبستيتيون واحد، يعني هو الميثيل. شنو غادي نديرو؟ لو سوبستيتيون بلس البنزين، يعني ميثيل بنزين. وهذا لو ميثيل بنزين عنده سميه اخرى هي لو تولوين. لو تولوين هو لو ميثيل بنزين. دونك هذه راه غادي نتعرفوها نيشان، ولكن هذه حفظوها. دونك هذا هو لو ميثيل بنزين، فيه غير سوبستيتيون واحد، راه ماشي ضروري دير الترتيب في هاد لا موليكول هذه، ماشي ضروري انك دير لا نيميروطاسيون. دونك لا موليكول الثانيه هي هذه. شنو عندنا سوبستيتيون واحد، ماشي بالضروره دير لا نيميروطاسيون. عندك البنزين صافي المشكل تحل. لا نومونكلاتور ديال اون موليكول اروماتيك
كوم البنزين اللي عندنا هنايا، غدير لو سوبستيتيون تزيد حداها البنزين. شنو هو لو سوبستيتيون اللي عندنا هنا؟ دونك هنا كنلقاو عندنا كربون 1 كربون 2، جوج ديال لي كربون كيبين لينا بلي عندنا واحد لو راديكال اللي غادي يبدا ب ات. عندنا لا دوبلييزون غنديرو ان، دونك ايتين، ومن بعد هذاك الايتين راه واحد لو سوبستيتيون، دونك غنحيدو الاو وغادي نزيدو ليه ايل، دونك ايتينيل. وحين لقينا لو سوبستيتيون هو ليتينيل غنزيدو ليه بنزين، ايتينيل بنزين. وعنده واحد السميه اخرى هذاك ليتينيل هو الفينيل، فينيل بنزين. ليتينيل هو الفينيل، درسها يمكن في لا فيديو اللي فاتت جو بونس ولا لا فيديو اللي قبل منها. ليتينيل اللي هو ايتين، جوج ديال لي كربون مع لا دوبلييزون، وملي كيكون سوبستيتوي كنسميوه فينيل. نمشيو لا موليكول اللي عندنا هنايا. دونك هنا شنو كنلقاو بلي عندنا جوج ديال لي سوبستيتيون، دونك هنا اون اوبليجي اننا نديرو لا نيميروطاسيون. ولكن قبل اجيو نفهموا واحد الحاجه. دونك هنا شنو كيقول لك هنا؟ ملي كيكون عندك لي سوبستيتيون في البنزين كاينين في البوزيسيون 1 و 2 كنسميوهم اورتو. الا كانوا البوزيسيون 1 3 ميتا، وإلا كانوا في البوزيسيون 1 4 بارا. 1 2 اورتو كتبدا لا نومونكلاتور ب او. 1 3 ميتا، دونك غادي تبدا لا نومونكلاتور ب ام. 1 4 بارا غادي تبدا ب بي. دونك هنايا نرجعوا لا موليكول اللي عندنا هنايا. شنو عندنا هنا؟ ناتي ندير لكم لا نيميروطاسيون. دونك هنا هما لي سوبستيتيون اللي عندنا. شنو عندنا جوج ديال الميتيل. دونك هنا ما عندكش مشكل انك دير لا نيميروطاسيون ديالهم. غتبدا بهذا، انا نكتبهم لكم. دونك ها هي لا نيميروطاسيون. اشنو كاين هنا؟ عندك جوج ديال لي ميتيل في الكربون 1 وكربون 2. دونك شنو غتكون لا نومونكلاتور؟ باش كنبداو بلي سوبستيتيون. هنا عندنا كاينين في بوزيسيون 1 بوزيسيون 2. دونك 1 2 دي ميتيل بنزين. دي ça veut dire 2 ميتيل، يعني راه جوج ديال لي ميتيل كوم سوبستيتيون. وحنا اشنو قلنا في البنزين اولا في لي هيدروكاربور اروماتيك؟ ملي كيكون عندكم واحد لي سوبستيتيون كاينين في بوزيسيون 1 بوزيسيون 2 كنبداو ليهم لا نومونكلاتور ب او. يعني او ليو انك تكتب هذيك 1.2 غادي تكتب او. هما راه بجوجهم صحاح، غير هو دو بريفيرونس في لي هيدروكاربور اروماتيك ديروا هذيك اورتو او ميتا بارا. دونك عندك جوج ديال لي سوبستيتيون في لي بوزيسيون 1 و 2. دونك نخدمو باورتو، غدير او تيري ديميتيل بنزين. او تيري ديميتيل بنزين. نجيو لهنا هاد لا موليكول هادي. دونك هنا عاوتاني عندنا جوج ديال لي سوبستيتيون، دونك اوني اوبليجي اننا نديرو لا نيميروطاسيون، اننا نديرو الترتيب. شنو قلنا؟ عندك سوبستيتيون واحد ولا ما عندكش لي سوبستيتيون ماشي اوبليغاتوار انك دير لا نيميروطاسيون، ديك الساعه غادي تعرفها نيشان. ولكن ملي كيكون عندك بلوس كو دو سوبستيتيون دونك هنا راه ضروري بزز منك انك دير لا نيميروطاسيون وتحترم لي ريغل ديال لا نومونكلاتور ديال اي موليكول. دونك هنا اشنو عندنا هنايا الفوق عندنا ليتين، هنا عندنا ليتان، وهنا عندنا الميتان. ياك هادو دي سوبستيتيون. حنا هنا باش غادي نبداو؟ واش غنبداو لا نومونكلاتور من هنا ولا من هنا؟ دونك هنا اشنو قلنا؟ ملي كنلقاو واحد الكا ديغاليتي، يعني ملي كنلقاو بزاف ديال لي سوبستيتيون، هنا باش غادي نمشيو بلوردر الفابيتيك. يعني اللي في لوردر الفابيتيك هو الصغير غادي يكون هو الاول، والكبير غادي يكون هو الاخر. داكشي اللي عندنا هنايا. شكون اللي صغير؟ الايتان ولا الميتان؟ الايتان. علاش؟ حيت الاو قبل من الام. دونك غنبداو من هنايا كربون الاول، كربون الثاني، الثالث. الميتان غادي يكون عندنا في الكربون الرابع وخمسة وستة.
دونك شنو غنديرو 1 4 1 4 ايتيل حيت هو الاول الاو قبل من الام ايتيل ميتيل بنزين لو 1 4 ايتيل ميتيل بنزين. وحنا شنو قلنا بلي في لي زيدروكاربور اروماتيك ملي كيكون عندك لي سوبستيتيون كاينين في لي بوزيسيون 1 4 ديك الساعه كنخدموا بلا نومونكلاتور بارا وما غاديش تكتب بارا كامله غادي تكتب غير بي بحال هنايا بي تيري ايتيل ميتيل بنزين. دونك كيف ما قلنا 1 4 ايتيل ميتيل بنزين اولا بي ايتيل ميتيل بنزين. نجيو لا موليكول اللي عندنا هنا. شنو عندنا هنايا؟ عندنا 3 ديال لي سوبستيتيون ومن نفس التيب يعني كلهم ميتيل. دونك حنا شنو غادي نديرو؟ غناخدو لا نيميروطاسيون الصغيره. ملي غادي تقلب على كاع لي نيميروطاسيون غادي تلقى بلي اصغر وحده هي هذه، هي الميتيل الاول كاين هنا الثاني 3 4 5 6. دونك الميتيل عندك في البوزيسيون 1 2 4. دونك 1,2,4 تيري تري ميتيل بنزين. علاش تري؟ حيت عندنا 3 ديال لي ميتيل. دونك تري ميتيل بنزين. بنزين راه هو هذا الوسطاني راه بنزين. قلنا سي ان سيكل ا 6 كربون وعنده واحد لالتيرنونس ديال دوبل اي سامبل ليزون اللي كنسميوها لو سيستيم كونجوغي. قلنا هذا الشيء غادي ندخلوا ليه بالتفاصيل في الشابيتر الاخر ان شاء الله. دونك هنا اخر موليكول عندنا هي هذه. دونك هنا شحال عندنا من سوبستيتيون؟ عندنا 3. قلنا هذاك اللي غادي تكون عنده اصغر نيميروطاسيون هو اللي عنده هو اللي كيكون الصغير في لوردر الفابيتيك. دونك حنا هنا اصغر واحد في لوردر الفابيتيك هو ليتيل. داكشي علاش هنا سميناه كربون 1 حيت فيه اصغر سوبستيتيون في لوردر الفابيتيك اللي هو الايتيل. ايتيل ها الكربون الاول ها الكربون الثاني. دونك لو 1 ايتيل 2,3 méthyl diméthyl pardon le 1 éthyl 2 3 diméthyl benzène le 1 éthyl 2 3 diméthyl benzène. دونك هنا سالات لا فيديو ديالنا. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا ولو غير القليل من هاد لا فيديو هذه، والا فهمتوا ما تنسوش ديروا جيم وتابوناو عندي في لاشين و تبارطاجيو الماكسيموم مع الاصدقاء ديالكم باش كلشي يفهم. تلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.